لو قلت لك شعر خاص لأبونا الشيخ صباح الأحمد. استاهل أبو ناصر، أنا سمع قصيدة عديتها. يلا. عديتها أمامه الله يطول في عمره أبو ناصر. يقول هاج سي والوقت حان ولا يفيد الاعتذار، لا تصوغ إلا أبكار ولا تعد إلا جديد، أمطر أمطر شاعرك لا حان وقته ما استخار، وافرح افرح دارنا يا هاجسي فرحة وعيد، واجمع الندرة البكار وصوغ عز وافتخار، واستمد من الفرايد لجلها عقد فريد، واستمري يا كويت العز دايم في عمار، ويا عسى الفرحة تدوم عمر قايدنا مديد. من بعدها يا صباح العز ورجالك حرار، ولك ولي العهد محزن في المواجيب وعضيد، دون وصفك وقفت كل المثايل في انبهار، وحار فكر الشاعر اللي دون مدحك ما يحيد، يكفي أن الجود ذاته من كرم كفك يغار، يوم شافك والمكارم للقريب وللبعيد، ويكفي أنك يا صليب الراي لو مهما يثار تنطق براي سديد، وتمزج الجمرة بجليد حكم راس وطيب ساس وقوباس، وباختصار المثال اللي يسمى سيرة المجدة التليد، وحن رجالك فالوغى نهتاض ونسوق العمار، ونقدم الحوض المنايا من سطرنا سيد سيد، والله إنا ما نبور بيوم لو الوقت بار، ودارنا عند العزاوي دونها حبل الوريد، ومن سعاله في تفكك ما دعواه انتشار، بلغوها من الكويت وشعبها علما وكيد، التراحم والتلاحم والمودة والوقار، درعنا اللي نحتمي به لا بغى الكايد يكيد، والتفكك ما يورث للشعوب ولا الدمار، والترابط حد سيف وضربي من حديد، أشرقي يا شمس داري وابهجي وضح النهار، واخمدي نار الفتن بالشور والراية السديد، واسأل الله الأمن للمسلمين في كل دار، يرحم الله جابر الخيرات والفهد الشهيد، ويا عسى كوت المحبة من عمار في عمار، ويا عسى الفرحة تدوم عمر قايدنا مديد. الله الله صح لسانك يا حمود على هالشعر الطيب.